السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا ريس؟ عاملين ايه النهاردة؟ امبارح قدمنا أكلة السمك المقلي بالدمعة. النهاردة هعمل لكم أكلة جديدة، البط البلدي والمحشي. زي ما حضراتكم شايفين اهوت، ده البط عليه خل وليمون نقعينه مدة 10 دقايق، ومعانا الطماطم اهيت بتاعة المحشي، ومعانا خضرة المحشي موجودة، والكرنب سلقناه وجهزناه اهوت. معانا البهارات بتاعتنا زي ما انت شايفة، كمون، الفلفل، الملح. تعالوا هنا كده بقى، هنا ظبطنا الدقه بتاعه الحشو اللي هنحشي بها البطه. زي ما انت شايفه اهيت، جوه التوم وعليه بصل، كمون، فلفل، 7 بهارات هنحشي بها البطه بعد ما نحطها في الحله على النار. بعد كده هنحط عليها الخلطه اللي احنا عاملينها دي. زي ما انت شايفه دي الطماطم مقطعاها وعليها بصل، البهارات بتاعتنا موجوده، حطينا عليها كمون وفلفل، 7 بهارات. ماشي، بس قبل ما نبتدي سمعونا بالصلاة على النبي من مطبخ أم سيد للأكلات الشعبية. هنبتدي. بص بقى يا عروسة، حطينا الحلة على النار اهيت زي ما انت شايفة. هنبدأ، وده البط بتاعنا اهوت، هنبدأ نغسله كويس بالمية، وبعد كده هنحط الحشوة بتاعته ونحطها على النار. بص يا عروسة اهيت، البطة حشيناها زي ما انت شايفة بالمنظر ده كده، حشيناها كلها من الجناب ومن النص. هنبدأ نحطها في الحلة بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بالمنظر ده كده. نبدأ نحط عليها الدقة بتاعتنا اللي احنا عملناها الخلطة. معانا يا عروسة الخلطة اللي احنا عملناها اهيت، هتقلبها كويس كده بايديكي. بعد ما قلبناها اهيت هتحطها على البطة بتاعتنا بالمنظر ده كده. لو بقي معاكي دقة بتاعت البطة حطها عليها، تبقى ريحتها حلوة، تبقى بالمنظر ده كده. طبعا احنا حطينا على النشا، مش حاطين عليها ميه. هتسيبها لمده نص ساعه على النار، بس تهدي عليها النار. ابدأي غطي الحله بتاعتك. بص بقى يا عروسه، حطينا الزيت بتاعنا اهوت، قطعنا البصل بتاعنا، فرمنا الطماطم في الخلاط زي ما انت شايفه. بصي يا عروسه، عايزه اقولك على معلومه كويسه جدا، علشان تاكلي محشي مظبوط تزودي البصل بتاعنا، هتزودي الطماطم بتاعتنا وتزودي الخضره، هيظبط معاكي المحشي ويبقى 10/10. هنبتدي بقى نحط البصل بتاعنا في الزيت اهوت زي ما انت شايفه. دقيقتين يصفروا زي ما احنا متفقين، وبعد كده هنحط معلقتين 2 طماطم، ماشي، علشان يدينا بحمار احسن من الفابريكا زي ما انت شايفه اهوت. المنظر ده كده اهو. بصوا على الحله بتاعتنا بتاعت اللحمه، البطه هي زي ما انت شايفه هي شغاله. بصي يا عروسه، عشان الاكل يطلع مظبوط معاكي هدي عليه النار، هدي النار، ما تعليش النار على اي اكل بالزيت، هيطلع مظبوط معاك وما يتحرقش منك. اصفرت البصل اهي زي ما انتم شايفين. نبدا نحط معلقتين 2 طماطم زي ما احنا متفقين، ادي واحده، ادي الثانيه. هنسيبها 3 دقايق على النار، هتبص تلاقيها احمرت. بعد كده نحط الطماطم بتاعتنا. بص بتحمر ازاي، ولا حط عليها فابريكا ولا اي حاجه، اهي منها فيه الشكل ده. قلبيها.
هنسيبها لمدة نص ساعة او ساعة الا ربع على النار واحنا مهديين خالص. وبعد كده نحط بقية الحاجة بتاعتنا. خلاص نبدأ ندلق الطماطم بتاعتنا زي ما انت شايفة بالشكل ده اهي. بص بقت حمرا ازاي. غطي عليها. بص بقى يا عروسه، هي اتشوحت اهي على النار زي ما انت شايفه بالمنظر ده كده. هي تبداي تحط الميه بتاعتك. بسم الله الرحمن الرحيم زي ما انت شايفه. هي شفت الشوربه بقى لونها اصفر، لو حطيتيها في الميه هيبقى لونها ابيض. تحط البهارات بتاعتك، شويه الفلفل صغيرين، شويه كمون صغيرين، حبهان، لو عندك ورقتين ورق لوري حطي ورقه واحده بس علشان تعمل معاكي ريحه. ما عندكيش خلاص بالمنظر ده كده. نبدا نغطي الحله بتاعتنا. نخش على التسبيكه بتاعه المحشي. سبكتها بصي، سبكت بصي يا عروسه تبقى بالمنظر ده كده مسبكه على الاخر. تبداي تحطي الخضره بتاعتك والبهارات والرز وتقعدي تقلبي لمده ايه 5 دقايق.